ممتنون لهذه الأرض، شغوفون للعمل بها وعليها ولها، مذ امتدت وتنوعت تضاريسها، فتنوعت ثرواتها المعدنية. وحفاظا على تلك الثروات التي هي ملك لعامة الشعب السوداني، كان لزاما على الدولة مراقبة إنتاج هذه المعادن واستغلالها بالصورة المثلى. ولذلك تم إنشاء الشركة السودانية للموارد المعدنية في أواخر عام 2014. الشركة السودانية للموارد المعدنية تقدر الابتكار وتدعمه بكل ما يمكن من وسائل، إذ إنها في إطار جهودها لإحكام عمليات الرقابة والإشراف على قطاع التعدين، قامت بنقل عمليات الرقابة من المكاتب إلى مواقع عمل الشركات. قامت الشركة بتعيين مشرفين لإحكام عمليات الرقابة الميدانية، وهم مهندسو تعدين ذو خبرة ودراية بعمليات استخراج ومعالجة الخامات المعدنية وكل ما يختص بهذا المجال، بالإضافة إلى برامج السلامة والصحة المهنية والبيئية وفق الأسس والمعايير العالمية. بالنزاهة والشفافية والإبداع والابتكار يمثل المهندس المشرف الموجود وزارة المعادن بمواقع الإنتاج، ليعمل على الحفاظ على حقوق الدولة بمواقع الشركات وتنفيذ سياسات وتوجيهات الدولة في قطاع التعدين. ويمتاز المشرف الميداني بالكفاءة والخبرة الجيدة في مجال التعدين، ويتمتع بالمعرفة والمقدرات الإدارية والشخصية القيادية التي تمكنه من أداء مهامه على الشكل المطلوب وتحقيق رؤية ورسالة وأهداف الشركة السودانية للموارد المعدنية. فهو يشرف على تنفيذ دراسات الجدوى وخطط وبرامج العمل المجازة، ويتأكد من تنفيذ جميع عمليات التعدين، بدءا من تفجير ونقل الخام من المناجم لمصنع المعالجة، مرورا بعمليات التكسير والطحن والمعالجة الكيميائية، حتى صهر المنتج النهائي وضبط جودة هذا المنتج بالتحاليل المعملية للعينات المختلفة، والتأكد من استيفاء كافة إجراءات السلامة والتأمين. من مهام المشرف أيضا استمرارية المراقبة والتواصل المباشر مع مدير الموقع، وموافاة الشركة السودانية للموارد المعدنية بتقارير يومية وأسبوعية وشهرية عن الإنتاج اليومي وسير العمليات مع إبداء الملاحظات والتوصيات متى ما لزم ذلك. فهو ملم بمنشورات الشركة السودانية للموارد المعدنية المحدودة وكافة الإجراءات المختصة بالمنتج وضوابط ترحيله لمصفاة السودان للذهب باستمارة مخصصة للإنتاج والترحيل، ومطبق للضوابط البيئية بمعرفته لدراسات الأثر البيئي وبإجراءات السلامة المهنية. وأخيرا، تمسك المشرف الميداني بمبادئ وقيم الشركة هو ما يضمن له والشركة وحتى قطاع التعدين بأكمله التقدم والتطور وتوطين الصناعة التعدينية واستجلاب الأفضل من النظم الحديثة، وسيظل هذا هو مسعانا الأول الذي يجعلنا الأفضل.